Bismillahirrahmanirrahim. Donc aujourd'hui, on va continuer sur, bien sûr, le module bureautique, la partie Word. La séance d'aujourd'hui, elle est très très importante. On a aujourd'hui, elle est très importante. On va voir comment réaliser un sommaire. Bien sûr, comme vous connaissez bien, Darori, vous allez être amené à réaliser des rapports, Inch'Allah, de stage, ou des rapports d'études, ou des applications, ainsi de suite. هنا خصكم ديروا pour chaque rapport في الأول ديالو un sommaire, واحد الفهرس. Donc, on a comment réaliser un sommaire en utilisant Word. C'est très facile. On va نشوف rapidement شي méthode تكون سريعة. Donc, هنا أول حاجة غنسيبوزي الرابور ديالي هو هذا. عندي واحد لو تيتر. هنايا باغ اكزومبل غنسميه تيتر 1. Très bien. عندي تحت منه باغ اكزومبل ان سو تيتر. نتوما السو تيتر بيان سور غيكون سميتو واحد غيكون هادشي دي تيتر غيال. دابا نعطيك مع دي زيكزومبل. وهنا غيكون واحد الكتابة، واحد دو تكست باغ اكزومبل تكست. نسميه تكست باغ اكزومبل باردون. غيكون دو تكست مكتوب باغ اكزومبل هذا باراغراف انسي دو سويت. باغ اكزومبل عندكم واحد السو تيتر 2 او ثاني باغ اكزومبل وص من هاد تيتر 1 كاين سو تيتر 1 وكاين سو تيتر 2 باغ اكزومبل. تري بيان. يقدر كاع يكون عندكم هنا ان اوتر سو تيتر باغ اكزومبل يكون عندكم سو تيتر باغ اكزومبل 1 ويقدر يكون عندكم سو تيتر. دونك هذا هو التيتر، هذا تحت منه وهذا تحت منه. تري بيان. نكملوا باغ اكزومبل نعاودو نكوبيو هذا الرابور باقي طويل باغ اكزومبل. هنا فيه نفس الحاجه. دونك تيتر 1 هنا غيكون عندك باغ اكزومبل تيتر 2 هذا غران تيتر 2 هذا سو تيتر 1 ديالو. نقدر نحيد هذه باغ اكزومبل ما كايناش. عندك سو تيتر 2 نفس الحاجه غادي تيتر 3 انسي دو سويت. دونك هذا هو الرابور ديالك. دونك تيتر 3 انسي دو سويت. دونك هنا بالنسبه لي هذا هو لو رابور. دونك فيه دي تيتر وفيه دي. دونك هنا كيفاش نصايب الفهرس؟ اول حاجه سي فاسيل. هنا بيان سور في لاكوي عندي هنايا هاد لي لو ستيل ولا لي ستيل باغ ديفو. هنا مكريين لي ستيل تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3. غنمشي نحدد، غنقول لي بحال دابا هذا تيتر 1 راه هو تيتر 1. دونك غتقول لي هذا باغ اكزومبل السو تيتر غنسميه تيتر 2 لانه هو السو تيتر الثاني. هذا سي ان سو تيتر يعني يكون تيتر 3. لاحظتوا اوتوماتيكون كتب لي واحد. وقبل من هذه الشباب باش ما ننساش ضروري، دونك باش ما ننساش الله يرضي عليكم غتمشيو بيان سور فين غادي نمشيو. دونك تري بيان هنا. دونك هاد لا ليست ا بليزيور نيفو وتسيليكسيونيو لي هادي. يعني 1 حدا مكتوبه حدا تيتر 1 1.1 مكتوبه حدا تيتر 2 اذا كومبري. هذه تكون سيليكسيوني. دونك تكون هنا تتكليكي عليها تسيليكسيونيها باش تقول لي انا راه باغي نصايب دابا واحد السومير ديال واحد الرابور. اذا تكونش هي باغ ديفو سيليكسيوني دونك سيليكسيونيوها. انا سيليكسيونيتها. دونك ملي غتسيليكسيونيها عاد تقدر دير هاد الخدمه اللي قلنا. دونك بيان سور هذا هو تيتر 1. دونك هنا تيتر 2 هذا باغ اكزومبل هو سو تيتر يعني تيتر 3. هذا شنو التيب ديالو؟ هذا تيتر 2 لان سو تيتر بروميير نيفو ولا دوزيام نيفو. هذا بروميير نيفو تيتر عندي لي تيتر 1. هذا دوزيام نيفو يعني تيتر 2. هذا تا هو دوزيام نيفو دونك تيتر 2. هذا بروميير نيفو دونك تيتر 1. لاحظتوا تعطيك الارقام. تقدر تبدل حتى التيب. راه كاين في السيليكسيون تقدر تبدل التيب بغيتي ا ولا بي ولا سي. حنا نديرو غير العادي غير باش نبين لكم كومون سا مارش. تري بيان. وتبقى غادي في الرابور ديالك كامل اذا كومبري. تري بيان. دابا هنا ملي تدير هاد ليطاب صافي سي فاسيل. غتمشي هنايا الريفيرونس وغتجينيري هنا طاب دو ماتيير. راه لاحظتوا وغتجينيري طاب دو ماتيير اوتوماتيك. غتحط بعدا الكورسور فين بغيتي تجينيريها باغ اكزومبل في الاول هنا وغتجينيري طاب دو ماتيير اوتوماتيكمون. وغتلاحظوا الطاب دو ماتيير تجينيرات ليا اوتوماتيكمون. وقدر تخدم تلعب عليا على الديزاين ديالك كما بغيتي انسي دو سويت. حنا دابا تنديرو غير رابيدمون. دونك الطاب دو ماتيير فيه تيتر 1 الرقم ديالو 1.1 سو تيتر 1 كاين 1.1.1 سو تيتر 1. بيان سور هاد لي تيتر على حساب لابليكاسيون ديالكم. سي فاسيل. لاحظتوا دقيقه الشباب 1 مينوت غتصايبوا. بيان سور كان رابور طويل غتاخذ لكم بليس دو طون لان خصكم كاع الصفاحي كاع لي تيتر دير لهم هاد لوبيراسيون اللي درت. تري بيان. هنا واحد لا غومارك. سيبوزون باغ اكزومبل تنادم معايا الحال لان ما تنساوش ان تعطيك هنا حتى لاباج.
دونك بدلت باغ اكزومبل هنا لاحظتوا غندير التكست بزاف زا كومبري. يعني نورمالمون هنا لاحظتي ما بقاوش لي زوطر في الباج 1 خصها تولي باج 2. دونك تديروا بوطون دروا هنا دونك تتكليكيو على ميتر اجور لي شون. دونك هنا راه لاحظتوا غيتبدل ليا حتى لي باج. يقدر يوقع لك حاجه اخرى، يقدر تنادم معاك الحال تسوبريمي باغ اكزومبل واحد التيتر، باغ اكزومبل غنسوبريمي هاد السو تيتر، دونك اوتوماتيكمون ما تيتسوبريماش هنايا راه باقي. دونك خصك دير بوطون دروا دونك ميتر اجور لي شون. دونك انا لاحظتي هو تسوبريما سو تيتر تسوبريما ولات لا طابل ماتيغ ديالي جديده. دونك هادي غابيدمون كومون. كاين واحد لا غومارك اخرى، بعض المرات تقدروا ما يعجبكمش هاد لو ستيل تيتر ان بحال هكا وسو تيتر ان بحال بهاد اللون نفس اللون، تقدر تمشي ليه هنا باغ اكزومبل غتقول ليه غتمشي لهنا باغ اكزومبل غدير بوطون دروا على تيتر ان غتقول ليه باغ اكزومبل موديفي، غنموديفي الستيل ديالو. باغ اكزومبل تيتر ان ما بغيتوش يبقى بالازرق بغيتو يولي بالاحمر باش نفرق بين لي تيتر لي غون تيتر باغ اكزومبل غندير اوكي. غتلاحظوا بلا تيتر ان ولا بالاحمر كاع لي غون تيتر غيوليو بالاحمر، تيتر 2 بالاحمر. تقدر تموديفي كيما بغيتي يا الشباب الخدمه ديالك السومير ديالك غابيدمون. كان كيفاش تصايب ان سومير دان رابور. ونحبس هنا، نتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.